السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما لاحظتوا في الشاشة، غنعملوا واحد الدويره في مدينة تطوان، نشوفوا شنو وقع في السوق، الاثمنه، نشوفوا الحويجات ديال العيد. كذلك نضرب معكم واحد paseo في LC Waikiki. سمعت عندهم اثمنه مناسبه، عندهم رباخه، نديو عيننا ونشوفوا شنو كاين في السوق. كذلك دخلت القيصريه اللي من فوق LC Waikiki، نشوف سبردينات الدراري، بحكم ان العيد دابا نشوفوا لهم عاود شي سبردينات مزيونين. ولكن اخوتي، ما نكذبش عليكم، السبردينات موجودين ولكن الاثمنه عالية بزاف. الكوا زعما الغلاء، حاجة مزيونه بالثمن صراحه. فحال هاد السبردينات اللي كنوري لكم، عنده الاثمنه غالية ولكن qualité. اللي باغي qualité يجي لهاد القيصريه هادي. بالنسبة للتشنيدرات، كيف ما لاحظتوا كاين لبيسات مزيونين. هاد سبردينه بيضة هديه عجبتني لولدي، سومتها راه كتعمل 800 درهم اخوتي. جاتني قاصحة شي شويوش، فحال اللي كتعرفوا مع الاثمنه كلها غاليه، ما قدرتش عليها. نشوف عاود مكان اخر ان شاء الله. كذلك غادي نضرب paseo ايضا، نشوفوا سبينيه والصويك والصنداله، نجلي ليبا ان شاء الله يا ربي. شوفوا معايا هاد السبردينه هذه اللي كنعت لكم عليها، Dolce Gabbana، غزاله غزاله، راه 900 درهم اخوتي. صافي، خرجت من القيصريه، غادي نهبط. انتم كتشوفوا هذه هي الطلعة ديال المدينه. اللي ما كيعرفش هاد القيصريه راه هي غنية عن التعريف، الناس تطوان كاملين كيعرفوها. كنهبطوا هزيزه غير قليله، اذا شي جوج الخطوات كنوصلوا LC Waikiki. بحال اللي قلت لكم اخوتي، راه بزاف ديال الاخوات نصحوني انني نمشي نشوف تما، راه عندهم اثمنه مناسبه. كذلك عندك le choix فين تختار. الاطفال نتوما كتعرفوا كيعجبهم اللوينات، كيعجبهم لبسات هيدا sport، وعندهم الرباخه حتى في الحوايج ديال الصيف. يعني الانسان اللي باغي يتسخر نص الصيف، يتسوق نص الصيف، يمشي حاليا LC Waikiki، راه عندهم رباخه مزيونه بزاف، تشكيكطات، الشورطات. هانتوما غتشوفوا معايا، غندخلوا ونشوفوا. لاحظوا معايا هنايا القميجات، كسيوات في ال entrada، عندهم تكاكد الناس كبار. كذلك كاين الحويجات د الدراري، الكسيويات. يعني فحال اللي قلت لكم عندكم فين تختاروا. الصنيديله هذه عجبتني، هذه اللي في المانكا في القهوي، جات مزيونه صيفيه. عندهم les couleurs، يعني كل واحد والذوق ديالو. كنصحكم تمشيو LC Waikiki، عندهم تخفيض 50%. وبقاو مع الفيديو حتى تشوفوا الحويجات ديال العيال صغار. انا حاولت انني نعمل لكم واحد الدورة في جميع ملابس الناس كبار، العيال صغار، حنا النساء عاود نقدروا نشوفوا شي كسيويات. شحال لكم البنات، زعما الصراحة مقارنة مع الاثمنه اللي كاينه في ال centre، في البوتيكات، في المدينه، في القيصريات، يعني LC Waikiki جابتنا اثمنه جد مناسبه. عجبوني الاثمنه ديالهم، وعندك le choix باش تختار الدراري، العيال الصغار. فحال اللي شفتو 50% ديال التخفيض. وكذلك طلعت من فوق، بنسبة من فوق تفاجأت عندهم بعض les t-shirts، les shorts ديال الدراري بواحد الثمن رمزي، يعني واحد الثمن مناسب جدا. لاحظوا معايا ديال 34 درهم، هادوما les t-shirts ديال العيال صغار. شوفوا معايا كذلك les bébés عندهم اللبسات. يعني انا عجبني، نقدر نتسوق من LC Waikiki، ممكن حتى نجيب معايا الدراري حتى هما يختاروا. انا دابا جيت غنشوف واحد الدويره هيدا ونشوف شنو كاين. ودابا يلاه معايا طلعوا فوقي نشوفوا شنو عندهم، كذلك نديو فكرة. دابا نتوما لاحظوا معايا فحال نتوما كتسخروا كتسوقوا تشوفوا بيدكم شنو كاين في LC Waikiki اللي كاينه في المدينه. هاد الشورت هذا عجبني نولدي الكبير، عجبني والله الا لا غزال وغير ب40 درهم. كاين هنايا les t-shirts و les shorts، المهم يعني عندكم فاش تختاروا، الصراحة عجبوني. كذلك كاين الحوايج ديال الرجال، الازواج ديالكم ولا خوتكم ولا الوالدين ديالكم، ممكن انكم تسخروا من LC Waikiki. حتى هاد الكسيويه هادي حلوة البناوت، 122 درهم، فيها تخفيض. وفحال اللي قلت لكم اخوتي، يعني كاين فاش تختاروا، ونتمنى ان هاد الدويره هذه اللي عملت معكم عطاتكم معلومات على الاثمنه وعلى النوعية ديال الملابس اللي كاينه حاليا في LC Waikiki في جهة ديال المدينه. ونتمنى كذلك ما تنساوناش من les likes وال partage، وشكرا جزيلا للمشاهده. صافي، انا غادي نرجع للدار ديالي باش نوجد ان شاء الله واحد القفيفله الدسينيه نولادي. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير. هنايا غادي نحتاج 3 ديال البيضات ولامبا د العنيبه ديال السكر حبيبات. هاد القفيفلات السينيه كيجيو لذاذين بزاف اخوتي، جربوهم، معروفين عندنا في تطوان. كذلك ضفت واحد اللامبا ديال الزيت مائدة ولامبا ديال ماء الزهر، نفس اللامبا ديال العنيبه غادي نخدمو بها. ضفت كذلك الساشيه ديال سكر la vanille وغنخلط الكل جيدا. كذلك غادي نضيف ربع ديال الزبدة اللي هي مارغرين. انا استعملت زبدة اللذه، ولكن خصها تكون بحرارة المطبخ، تكون الزبدة رطيطبه باش تقدروا تحكموا فيها وتخدموها مزيان مع المكونات اخرى. كذلك غادي نضيف زريعه اللي هي زرارع، اللي هي حبه حلاوة والنافع البلدي والزنجلان. يعني هاد القفيفلات السينيه يكونوا صحيين لوليداتنا، كذلك في اللذة والمذاق، والله العظيم يعني ما تشبعوش منهم، كيجيو فيهم واحد القرمشه وسهلين التحضير. كيف ما لاحظتوا، انا عملت دوره وجيت نعدلهم في الدار. خلطت الكل جيدا وغادي نضيف الدقيق تدريجيا شيئا بشيئا حتى نتحصل على واحد العجين رخو ورطب. مهم فحال شغل د الفقاس، نفس العجين، يعني كيجي رطيطب، ما خصوش يكون جاري ولا كيلصق في اليد ولا قاصح. ما نقدرش نقول لكم شحال، انا تقريبا 900 غرام اللي دخل لي في الدقيق، بحكم كل نوعية الدقيق كتختلف على بعضيتها. كذلك ضفت لهم الخميره ديال الحلويات. بالنسبة خميره الحلويات يعني 10 غرام بالضبط، كتجي ساشيه ونصف. صافي اخوتي، غادي نخلطوا العجنه ديالنا ديال القفيفلات جيدا وحنا كنضيفوا الدقيق تدريجيا. حتى كنتحصلوا على العقدة ديالنا ديال العجنه بهذه الطريقة هذه، كتشكل معنا وكتكون رخوه رطبه وما كتلصقش في اليدين. صافي اخوتي، مشيو مع المقادير خطوة بخطوه، غنجح معكم ان شاء الله هاد القفيفلات وغيجيوكم لذاذ ان شاء الله يا ربي وغيشكروني عليهم. كنحربلو العجينة ديالنا وغنستعين بالكاس باش يجيني الدائرة متساوية بين القفيفلات كاملين، يعني طريقه سهلة جدا. كذلك غادي ندهنوهم باصفر البيضة وغنرشوهم بالزنجلان. صافي اخوتي، بهذه الطريقة هذه غنكونوا سالينا القفيفلات ديالنا. تبارك الله، هذا النهار يعني خرجت وشوفت الملابس وجيت عملت قفيفلات، ما شاء الله كان فيه الخير والبركة. وبهذه المناسبة كنبغي نقول لكم اخوتي، ربي يدخل عليكم بالصحة والهنا وطول العمر ان شاء الله، ونتمنى ليلة القدر ربي يتقبل منكم صالح الاعمال، الصيام والقيام، وربي يحفظكم ويحفظكم والديكم ومعز عندكم، والله يجازيكم بخير. ختاما الاخوات، كنتمنى ان الفيديو يكون نال استحسانكم واعجابكم. وما تنسوناش من les likes ديالكم، تشجيعاتكم، وشكرا جزيلا على المتابعة، وانتظرونا فيديو آخر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.